Bonjour, je me présente مدام مردين رندا زكريا. رح أحكيكم فرنسي وعربي. أنا صار لي هون بفرنسا 37 سنة وبحكي فرنسي وعربي، وبهالوقت لازم نحكي الاثنين لنسلي يمكن جميع العالم، لأنه هلا العالم كله بمصيبة كبيرة. هاي أول فيديو إلي، رح أعملكم أكلة كتير بسيطة وبحبها كتير، وممكن تصير en français و en arabe. هلا بدي 3 جزرات، بدي انجينار artichaut, 3 carottes, des artichauts. Alors الارتيشو مثل ما بدكم تازة، في ناس عندهم تازة ممكن يعملوه، وفي ناس ما عندهم تازة ممكن نشتريه بأطرميزات، bocal. Voilà, on peut acheter, on peut le trouver dans tous les supermarchés. Ici en France, il y en a de frais et il y en a des bocals. في عنا الاثنين موجودين بكل سهولة هون، الاثنين بوكال و فري. طيب رح نبدأ. شو هلا قلنا انجينار، 3 جزرات، بصلة، لحمة مفرومة، صنوبر أو لوز، ممكن هي وممكن اثنين. شو كمان؟ طبعا بهارات السورية المشهورين فيها طبعا السوريين. زبدة، زيت مازولا، tournesol, l'huile de tournesol, beurre, viande, oignon. رح أبدأ أشتغل على مهلي وإن شاء الله تنبسطوا مني. أول شي رح نبدأ نقلي اللحمة. البصلة طبعا مثل كل العالم ممكن تعرفوا شلون بتصير، بنقشرها بكل سهولة. بغسلها شوي البصلة، أكيد لازم. أول شي ما بتحرق العيون، ثاني شي أحسن بيروح منا هالطبقة هاي يلي مو منيحة كتير. هلا عم نقطعها ناعمة. أنا بحب البصل كتير وهو مفيد جدا. نحن بكل أكلاتنا في بصل وثوم، والبصل والثوم كتير كتير مفيد للجسم، وأكثر شي للقلب. بدنا نقلي اللحمة. أنا بحط لقلي اللحمة شوية زبدة، إذا ما حطينا زبدة منيح وزيت ما بتنقلى اللحمة منيح، تطلع كأنها مسلوقة. فلازم إذا بدك بعد ما بتقليها ممكن تخففي الزيت تبعها، تكبي الزيت تبعها وتنشفيها شوي، ممكن إذا بتحبي، بس لازم وقت تنقلها بالزيت مزبوط تطلع أطيب. C'est caché. Pour faire, il faut mettre du beurre et de tournesol. Et il faut mettre de bien pour faire cuire, parce que c'est très bon et c'est bien pour la viande, ça donne beaucoup de goût. Et si on n'aime pas les beurres après, on peut le sécher un peu la viande avant de mettre avec les artichauts. Alors, on va allumer le feu.
نحسن الزبدة. هاي الزبدة دابت شوي، لازم نتركها شوي تدوب على النار هيك تعطي وقت بنحس هيك في شوية هيك هالصوت تبع البير تخي انتريسون وكتير منيح قبل القلي. هاد بيعطي طعم كتير للحمة. On va faire cuire l'oignon. البصل استوى شوي، لازم يستوي شوي هيك تصير ريحته طيبة كتير. هلا بنحط اللحمة. نحاول نبدأ نلونج البصل، نخلط البصل مع اللحمة. نحسن هلا نحط البهارات السورية الطيبة. Cette épice sylvain et c'est très intéressant parce que c'est très bon. Le meilleur poivre du monde entier, cette épice sylvain. البهارات عم بقول انه السورية اطيب بهارات بالعالم كله، وكانت مشهورة من زمان. كانت العالم تنزل تعمل فواياج، يعني عشان تروح تشتري البهارات من الشام وتوزع على كل انحاء العالم. وانا بما انه الكركمة كتير مفيد كتير مفيد للجسم ولمناعة الجسم، لحط شوي طبعا ما ننسى الملح، بس الملح ما بيكون كتير. انا ما بحط ملح كتير بالأكل، كل واحد بعدين بملح مثل ما بده. نطفي تحتها، نقلي صنوبر شوي. بتكون لوز كمان يا هي. انا بحب الصنوبر. الصنوبر هلا حاليا صحي غالي كتير بكل انحاء العالم حتى بالشام، بس عم يجينا لهون صنوبر على فرنسا ما بعرف سعره معقول فعم بشتري. معلش الواحد لازم يدلل الأكلة تبعه. طيب هلا ما لازم نترك الصنوبر لأنه بيستوي بسرعة، فلازم نكون قدامه على طول. هي الصنوبر صار وهون بيكون لونه اشقر شوي، نحطه على جنب. فوالا هلا رح نعمل الجزر. لازمنا مبشرة. فوالا هي نقشر الجزر.
هلا بهالوقت حاليا صحيح نحن انفيرمي، نحن قاعدين بالبيت، بس ممكن كتير نعمل خضر هلا حاليا، لانه هي بتاخذ الخضر عادة تاخذ وقت كتير، تقشيرة وتوضيبة تاخذ وقت كتير، ففي ناس كتير بيستسهلوا لأمور تانية غير الخضر ليطبخوها. هي الخضر مفيدة جدا جدا، وخاصة هلا بحالة الكورونا عم كتير يدعوا العالم ياكلوا خضر. فأنا على كل أنا بنبسط وقت بطبخ، وكل ست لازم تكون هيك. لازم وقت تكون عم تطبخ تكون سعيدة، ما تطبخ غصب عنا، لأنه الطبخ هي هواية. يمكن في ناس ما بيحبوا الطبخ، بس لازم وخاصة بهالوقت يتعلموا يطبخوا أكلات طيبة. رح أقطع الجزر قطع صغير، أكلتي المهضومة. حط شوية زيت وقلي الجزر، الجزرات الحلوين. لون الجزر حلو كتير، لونه اورانج. الخضر الوانها جميله جدا. نقلي الجزرات شوي، مطبخك لازم يكون نظيف على طول، وانت عم تطبخي ما لازم يكون في عجقة كتير، لأنه إذا صار عجقة بتلخبط الأمور. فلازم تنظفي على طول، تخلصي من الشي بتنظفي، تخلصي من الشي بترجعي لمحله. هيك بتلاقي مطبخك على طول نظيف وانتي مبسوطة. خلاص هطفي تحتها، راح صفي البنزينات فوق الجزرات. هيك ما احلى هالالوان.
صفينا الانجنرات. هلا نحط اللحمة. أحلاهم طلعوا، نحطهم فوق اللحمة هيك. الأكلة صارت جاهزة حاليا، بدنا نحط لها شوية مي. وشوية ملح. فينا ندوب شوية ملح، أنا ما بحط ملح كتير. يعني نغمرها شوي بالمي. واذا كانت يعني شوفوا الجزر انتو، هو ما بتحبوا الجزر، في ناس كتير بتحب الجزر بيكون بيقرط شوي، وفي ناس بيحبوه مستوي منيح. هو انتو ما بتحبوا، وما بتاخد وقت كتير طبعا على النار ليستوي الجزر بس، وتطعم كل الاكله مع بعضها. وصحة وهنا وابيانتو، ان شاء الله بشوفكم بخير. نسيت اقولكم انه هالاكله بده يتساوى قدامها رز، مثل ما بتحبي، رز بشعريه او رز ابيض. اذا بدكم المره الجايه بعلمكم كيف يتساوى الرز. باي باي.